السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابنا وأصدقائنا، مرحبا بكم. اليوم رانا 19 جويلية 2019، واليوم وقت المقابلة تاع فريقنا الوطني مع السنغال، يعني la finale تاع la Coupe d'Afrique. بإذن الله نربحو 2-0، بإذن الله نربحو 2-0 ونعلقو النجمة الثانية الزوجة ونديو la Coupe d'Afrique للمرة الثانية. كما راكم تشوفوا هذا الفرخ راني مباقية deux bagues باش تبقى ذكرى ان شاء الله، وهذا الفرخ يبقى عزيز عليا وما نمدو حتى لواحد. يعني تقريبا الطيور تاعي كامل هديتهم، كل خطره راني نمد، بصح هذا يبقى عزيز، تبقى ذكرى ليا، وخاصة في مثل هذا اليوم، يعني la finale تاع la Coupe d'Afrique. باقيتو deux bagues، واحدة في اليمنى وواحدة في اليسرى، هكذا باش يبقى ذكرى. دوك نعت لكم les bagues كيما راكم تشوفوا، واحدة في اليمنى وواحدة في اليسرى. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك ويحفظ ويزيد. هاوليك يعني ما شاء الله، والام تاعو هي اللي راهي تطعم فيه، ما دخلتش هاد الخطرة بتاتا، يعني خليت كلش ليها. دارها فوق يدي. هذا كيما يقولوا تاعنا فال تاع خير ان شاء الله. هيا قول لهم مربوحه، قول لهم 1 2 3 viva l'Algérie. هيا خاوتي، ونتلاقاو بعد المقابلة باذن الله ونفرحوا كامل مع بعضنا. يعني هذا الشهر 19 جويلية 2019 يبقى ذكرى خالدة، كيما ال premier novembre، كيما 5 جويلية. عندنا أول نوفمبر 54 وعندنا 5 جويلية 62، دوك تولي عندنا إن شاء الله 19 جويلية 2019. هذه يا خوتي، وكي ديفيليو إن شاء الله غير وحدة وحدة، وتهلاو في رواحكم، والنفس عزيزة بزاف، تهلاو في رواحكم وغير بشوية خوتي، غير بشوية برك. الناس اللي ما تقدرش تتفرج يروحوا يخرج يدور برا، ما يتفرجش يا خويا. هذه هي، تهلاو في روحكم خاوتي. السلام عليكم ومربوحه باذن الله. 1 2 3 viva l'Algérie.